السلام عليكم الشباب، نتمنى تكونوا بخير. غادي نخدموا اليوم ان تروزيام تي بي، غادي نخدموا فيه كيلكو فونكسيون وحدين اخرين. دونك توجور على حساب لي تي بي ديال البروف. الوغ في لو تي بي 3 اون برانسيب عندنا واحد لو بيتي طابلو اللي عندنا فيه دي زوتيل وعندنا فيه لا بونسيون، لو بري ديال البتي ديجوني اكسيتيرا. خصنا نكالكوليو لا سوم هنا. واحد لا بتيت ميزون فورم غنديروها دغيا، غادي نزيدو واحد لا كولون تاع لي زيطوال وغادي نشوفو كومون كالكولي لا سوم، لا مويين، لو ماكس اي لو مين. vous allez voir c'est vite fait. دونك اون برانسيب خصنا نلقاو شي حاجه دايره بحال هكذا. داكور دونك حنا اون فا ترافايي هنايا. دونك لا بروميير دي شوز باغ اكزومبل غادي نمشيو هنا اون فا كليكي بوطون دروا. داكور نقدروا نديرو فيت في، نقدروا نديروهم كاملين هادو غادي نجيو نكليكيو باغ اكزومبل سور لو بوطون دروا. الوغ اشنو مطلوب مننا ان يكون عندنا سونطري، يكون عندنا لو رونفوا على لين اوتوماتيكمون ملي غادي يكون لا طاي كبيره. لا بوليس مطلوب مننا في لا كولور باغ اكزومبل سيترون remplissage citron vert ou la couleur de la police bleu foncé. Donc la couleur de la police هادي تكون bleu foncé. Là je pense gras. Bon l'écriture c'est pas grave, vous choisissez l'écriture que vous voulez. Le remplissage vert citron, je crois. C'est quoi? C'est vert citron, ouais, vert citron par exemple, vert citron, c'est ça, vert citron. Ok, donc هنايا c'est, je crois que درنا كلشي. vert citron, gras, alignement, la police, etc. Donc هادي c'est ok, voilà. Donc هادو هما خرجوا كيما بغينا. donc هادي c'est pas grave. donc هادي on peut faire ça, on peut annuler بالنسبة لهادي. donc نبقى غير هنا je pense ان هادو c'est presque la même chose. donc format de la cellule c'est presque la même chose, sauf que هنا في هاد لا couleur مطلوب منا la couleur de la police blanche و هذا bleu clair. donc blanche couleur de la police. donc هنايا غادي يكون عندنا un bleu clair par exemple هذا. la police هنايا يكون un blanc. d'accord, يكون un gras, un 11, un alignement تقريبا la même chose. centré verticalement et centré horizontalement. d'accord, voilà. نكبروا هذا واحد شويه باغ اكزومبل بحال هكا et on va retrouver ça. غادي نشدو كلشي هادشي on va نديرو له لا بوردور هنا. d'accord, هادي كدير كلشي. d'accord, alors très simplement après هنا شنو مطلوب مننا؟ نكالكوليو. on va calculer la pension, on va calculer la pension de l'hôtel. donc هنايا c'est très simple. la pension هي la somme. vous pouvez cliquer كما ديجا وريتكم هنا اوتوماتيكمون كيبروبوزي عليا ندير هادي. انا يسيفي نفاليدي بونطري مي نتوما خصكم تحفظوها. داكوغ دونك فوالا اي اون غليسي. فوالا احنا درنا لي طوطو نتاع لا بونسيون كومبليت. ابخي مطلوب منا اننا غادي نجيو هنا. داكوغ كليكي بوطون دروا ونانسيريو. داكوغ نانسيريو اون نوفيل لين. داكوغ si vous voulez هنا on peut tout annuler. mais هنايا قالوا لنا سيدي nombre d'étoiles. d'accord, nombre étoiles. d'accord, donc هادي par exemple غادي ناخدو هكا ونديرو هكا. voilà le nombre d'étoiles. donc غادي نقدروا نحيدو le remplissage. si vous voulez, il n'y a pas de remplissage, par exemple, aucun remplissage. D'accord, bon, l'écriture, nous نردوها عادية, automatique, d'accord. Voilà, noir. Alors, شنو كانوا عاطينا, je pense, 5, كان عندنا 5, 4. bon, c'est pas, d'accord. la couleur مراهاش la même. d'accord, la couleur راها blanche, علاش ما كيبانش. 5, 4, 3 par exemple, 5 par exemple. donc احنا انسيرينا une nouvelle colonne هنا. après ce qui est intéressant في هاد le TP c'est qu'on va travailler على هادو. d'accord, alors travailler على هادو c'est très simple. regardez كما العاده، ولكن الاستاذ طلب منا اننا نانسيريو بلا fonction. d'accord, donc هنا je peux faire déjà comme ça. هذا on va
باش يجي حتى هو اونكادري. دونك هنا غادي نديرو فونكسيون فودغي انسيري وشنو بغينا لا سوم. بحال نتوما الا ما عندكمش هادو في لي ديرنيير فونكسيون اللي خدمتو بهم سي سامبل، غير اجي كتب هنا سوم داكوغ وغتطلع داكوغ. ملي دير ريشيرشي غتجي هي الاولى داكوغ. دونك هنا فوزالي فيغ سوم نورمال داكوغ. سوم هنا عندنا بزاف تاع لي سوم داكوغ، مي هنا داكوغ ناخدو سوم عاديه داكوغ. دونك هنايا لي ريكوموندي فوزافي تو، بغيتي تقلب بتو، بغيتي تمشي للفينونس، بغيتي تمشي للوجيك، بغيتي تمشي. دونك الا كنت ديجا عارف فين غادي تمشي داكوغ. اون ريبرون لا دونك هنا نمشيو على فونكسيون داكوغ. اي فوزالي باغ اكزومبل طابي هنايا. دونك هنا فتو هنا باغ اكزومبل انا علاش كيخرجوا لي ديرنيير اتيليزي اللي خدمت بهم انا مؤخرا. باغ اكزومبل عندي سوم داكوغ. فين كنقول له سوم كيقول لي اشنا هي، شوف كيبروبوزي عليا كيقول لي اشنا هي لا بلاج اللي راك باغي نمشي ندير لها لا سوم داكوغ. دونك هو مشى يخدم على هادي. دونك لا انا ما بغيتش هاديك، انا جو فودغي لا سوم ديال هادو داكوغ. دونك هاني كليكيت داكوغ وجيتو سيليكسيونيت وشوف عطاني H5 H10 H5. دونك عاوتاني توطاو على هاد لا بتيت فلاش داكوغ وصافي تخلي H5 H10 اي تو فاليد داكوغ. دونك هو دار راسو. قبيله نسيت باردون ما هضرت لكمش على هاد لا بيتيت فلاش. هاد لا بيتيت فلاش هنايا اللي راها بالخضر تزادت ابخي ما زدنا لا كولون. دابا هنا كينبهنا كيقول لنا ودي راكو زدتو واحد لا كولون ما دخلتوهاش في الحساب. هانتوما كيقول لنا ودي راكم زدتو واحد لا كولون. ريغاردي لا فورمول دو سيت سيلول ايتي ريفيرونسي ا اون بلاج ايون دي نومبر سوبليمونتير. هضرنا على هادي كيقول لنا ما دخلتوهاش في الحساب. سي با غراف. غادي نسيليكسيونيو هادو كاملين داكوغ ونجيو هنا داكوغ. نجيو هنا ونقولوا له ignorer l'erreur parce que ce n'est pas une erreur. De la même façon غادي نمشيو نانسيريو اون فونكسيون داكوغ وغادي نجيبو لا موين داكوغ. انا ندير موين ندير اوكي. عاوتاني غادي يقترح عليا اش من بلاج بغيت. غنكليكيو على هاد لا بيتيت فلاش روج هنا باش يعطيني لا ما انني ناخد فوالا. عاوتاني نكليكي على لا بيتيت فلاش روج باش يرجعني عند لا فورمول داكوغ. et après je fais quoi, je valide. وهنا إلا جاكم بزاف هنا تاع لي فيرغول كيما قلنا vous pouvez faire deux après la virgule. de la même façon غادي نمشي نجيب لو ماكس داكوغ. لو ماكس عاوتاني غادي نقول لي شنو هي لا بلاج، نقول له هي لا بلاج. جو بو فير كوبي كولي ديريكتومون داكوغ ونبقى كل مره غير نكولي تما لا بلاج. دونك هو جاب لي اكبر واحد فيهم. وهنا عاوتاني في المين داكوغ غادي نمشي نجيب مين داكوغ. ندير اوكي نمشي نديفيني لا بلاج. ها هي لا بلاج ديالي اي جو فاليد اي ابخي جو فاليد لو مينيموم نتاعي داكوغ. ماتنو شنو باقي لنا نديرو غير. دونك انا بغيتكم تعقلوا بلي انك في لا سوم انت عطيتو لا بلاج، عقلوا بلي موين بلاج، عقلوا بلي ماكس بلاج، وعقلوا بلي مين بلاج. il se peut par exemple الا افترضنا بغينا نجيبو الماكس ولا المين ديال هادو بجوج منا. بغيت نجيبو الماكس ديال هادو اي هادو داكوغ. اش غادي ندير؟ غنمشي ندير له فونكسيون ماكس اوكي. هانتوما لاحظوا معايا غادي نمشي نجيب لا بروميير بلاج هادي داكوغ نفاليديها لاتي هانتا نفاليديها داكوغ. ونمشي نجيب هنا نجيب لا دوزيام بلاج. ها هي لا دوزيام بلاج داكوغ. ونكليكي هنايا وشوف راه بروبوزا عليك الا بغيت تزيد ان تخوازيام بلاج داكوغ ولا غير اون سيلول. اي ابخي جو في كوا جو فاليد. دابا خصكم هادي لاحظوا معايا كي مكتوبه. شوف مكتوبه ماكس لا بروميير بلاج شوف عندكم دو بوان فيرغول لا دوزيام بلاج. الله يرضي عليكم هاد لي زيليمون خصكم تركزوا عليهم مزيان. انا عطيتو دو بلاج مفروقين ببوان فيرغول يعني غادي يقلب هنا هنا داكوغ. شوفوا لا بلاج فيها بوان فيرغول F5 ها هي F5 F10 بوان فيرغول G5 داكوغ حتى الجي 10. دونك هاد المسائل اللي خصكم يكونوا عندكم مضبوطين باسكو هذا هو الحوايج اللي كيجيو مزوينين انهم يتحطوا في ليكزامان ولا دي كيستيون في الورقه داكوغ. دونك هنا شنو انا عندي باردون
داكوغ. هنا شنو غادي يعطيني؟ انا حيت كليكيت في الاخرى دونك جو فاليد، غادي يعطيني 200 حيت 200 هي لا بلو، حيت هي لا بلو غون. دونك الله يرضي عليكم حاولوا تعاودوا هاد الحويجات هادو. بيان سور جو سوي ديسپونيبل سور يوتيوب ولا سور ميسنجر سي vous avez des questions. votre ami بالقاسم الشاد اللي كيشكركم وكيحييكم ويذكركم كما ديما ما تنساوش تابونا، ونتلاقاو ان شاء الله في نوتر فيديو. اسعدكم الله.